السلام عليكم. Donc المقابلة كان فيها l'enjeu اكثر ما لعبنا كره. تنظنش اليوم انه كانت مباراة اللي استمتع بها الجمهور نهائيا. ربع ساعة الاولى كنا متاكدين انه فريق الرجاء غادي يضغط، لانه في المباريات الاخيرة كلها فتتشوف le temps fort ديالو دائما ربع ساعة الاولى، من بعد الايقاع كينزل، وهذا هو اللي تعاملنا معاه، انه عرفنا ربع ساعة الاولى غتكون صعيبه، خصنا نحاولوا نجيروها ومن بعد نقدروا ندخلوا في الماتش، ومن بعد نقدروا نتحكموا ونخلقوا فرص ونديو الرجاء يلعبوا contre nature، لانه الرجاء ماشي فرقه ديال les duels. قلنا انه غنديو les duels، لانه الا ضغطنا على مكعازي ولا ضغطنا على بوكرين نقدروا ناخذ الكره ونمشيو بهجمات سريعه. هادشي اللي كنا غادي نشوفو، هذا هو ال plan de jeu اللي كنا حاطين، mais malheureusement ما لعبناش لانه l'enjeu كان بزاف. شحال هادي ماشي ايقاع بحال هكا ولا لعب ولا 5 دقائق يطيح في المدير يجي واحد لاعب. المباراة كانت ضعيفة.